السلام عليكم، سميتي قيسي محمد، عايشين في الخارج. جينا نديروا العطلة في المغرب. خويا الصغير دخل المغرب مع ال 24 ولا 25 اوت، وين جيت في شهر 8، شهر 7. مشينا نحوسوا في السعيديه ب les jet-skis. دينا ربعه تاع les jet-skis، انا وخويا الصغير وواحد ولد عمي وجوج صحابي. خرجنا من la marina مع 4 تاع العشيه، مشينا ل Cap de l'Eau، ريضنا في Cap de l'Eau، ولينا زدنا لسيد البشير، كلينا شوية حوت تما بسيد البشير، ولينا قلبنا باش نروحوا la marina. من روحنا كانت يمكن 7:30، بدات la marina بدات تظلم الدعوه. هملنا les rochers تاع la marina، ما بقوش يبانوا لي، هملنا. كنا زايدين وحنا وما باقيناش l'essence في ال jet-ski. كان يسينيالينا le jet-ski. كنا نتمش ساعتين ساعتين ساعتين، ما عرفناش، كنا تالفين. توصلنا للجزائر. كي درنا عرفنا احنا وصلنا للجزائر، ال zodiac الكحله تاع الجزائر جات عندنا. من جات عندنا بقات zigzaguer علينا، بغات بحال اللي بغات تقلبنا، بقات zigzaguer zigzaguer zigzaguer. خويا الصغير قرب لهم، ما سمعتوش واش قال لهم، وين كنت نبعد شويه. من ال zodiac ولات دارت هكا، قربت لخويا قلت له واش تا كاين، واش تا كاين؟ دار لي، ما تكلمش معايا، دار لي غير هاك، دار لي غير هكا، زعما الطريق راه من هي السعيديه. ولينا ساعتين والقرطاس بقى يتكلم، هما يقولوا راهم هربوا لنا. ماشي بصح، ما هربنا ما والو، كنا نهضروا معاهم حنا. قرطاس بقى يتكلم، خمس قرطاسات قاسوا خويا وصاحبي، قرطاسه قاست واحد صاحبي بوحده بال jet-ski. وال jet-ski تاع صاحبي دحملاتو ال zodiac، قلباتو وطلعوه في ال zodiac معاهم. وهنا طاح en panne ب l'essence، سكوت.